السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ زينة. شو اسمك؟ نعم، رقية. رقية حبيبتي، شنو اكثر اكله تحبيها؟ بيتزا. Okay، اريد بعد اكله ثانية. Nice. أريد بيتزا. Okay. حتى واحد طو صعيب، واحد خيتي قلت لها اختي عطيني شي لعيبة باش نحارب الزيرو، قالت لي كتب واحد ملقينا. الا سولك شي واحد الكسكاس شحال فيه من تقبه، راه فيه 144. هاد النهار شدني الملل ونط نحسبهم، وغدا راه غنحسب ديال الغربه. شنو بارا صعب، ما عنديش الكاش عادي ما. احسن حاجة وقعت في هاد الصيف هو قرب يسالي، راه حيت ما سافرنا بحالنا بحال الناس، ما تبحرنا بحالنا بحال الناس، ما عشنا اجواء صيفية بحالنا بحال عباد الله، ما خدينا في congé التماره والويل الكحل، اللهم يسالي. اما دوك الناس اللي مسلفينهم بوحدهم، كنا معولين عليهم انهم يردوا لينا فلوسنا في هاد الصيف باش نسافروا بيهم، صدقوا هما مسافرين وحنا اللي مسلفين هما مسافرينش. فاش كتعيط ليه ولينا حنا اللي مسلفين ولينا كنعيطوا لعباد الله على فلوسنا: الو الو، واحد الامانة الله يحفظك راني محتاجه. شنو كيقول لك؟ وراه كانت عندي واحد 5000 درهم مشيت سافرت بها، والله ما بقات عندي حاجه. واخا خويا اسمح لي حيت كنعيط على فلوس. خويا شت لي هادي عافاك، راني جاي، الله يرحم الوالدين. خويا والله تطريح حتى معنا، والله تطريح حتى. يلا يلا، انت هادي بعدا مرحبا، ريح ريح ريح، ارتاح ارتاح، حنا دابا نجيو لكم التالي، مرحبا. هاك اخويا بالصحة والراحه، مرحبا اخويا. قول لي، فكرني فكرني فين تلاقينا. مسح مسح، واحد اللعيبة في عيني، واحد اللعيبة كاينه في ديك العين. لا لا، العين الاخرى، العين الاخرى. صافي زاليتي، صحة وراحة اخويا. شوف بلاتي دي معاك هاد اللعيبة هادي، هاك اخويا. لا لا اخويا، سير سير، الله يسهل، الله يعاونك خويا، سير بصحة وراحه. اصاحبي تشهرتي تشهرتي، شوف شوف. اليوم تلاقينا بهاد السيد في الزنقه، خدام مسكين باش يصور طرف الخبز. عرضنا عليه باش ياكل، في الاول ما بغاش ولكن قنعناه في الاخر، حطينا ليه داك الشيء اللي قسم الله. وسولته فين كينعس، جاوبني وقال لي بلي غير في واحد البلاصة قريبه لهنا. القصة ديالو كانت مؤثرة بزاف وبدا كيبكي والغالب الله في الصراحه. المهم في الاخر سالا وكان كتبان عليه الفرحة مسكين، عطينا هذا الشيء باش ياكلوا من بعد. المهم هو مشى فرحان. حاولوا ما امكن تعاونوا الناس اللي محتاجين والله يقدرنا على فعل الخير. حيت مسكينه دابا مع l'école كتجمع عليها الصلاة حتى كتجي عاد كتصلي. معليش، كنقول لها معليش ما تقطعيهاش ما تقطعيهاش، كنقول لها صلي. الله يهدينا الله يهدينا، كنديروا اخطاء ولكن ربي معانا. انا كنصلي ودايره الصباغه في يديا، الله يعفو عليا، ولكن المهم ما نقطعش الصلاة. كنقولها لها ما تقطعش.